Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم محمد سنتيم في درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد الدرس مهم وواحد لو فيرب اللي هو مهم بزاف تنستعملوه بزاف في اللغة الفرنسية اللي هو لو فيرب ألي. بزاف ديال لي جون ما تعرفوش يخدموا ولا ما تعرفوش يستعملوا لو فيرب ألي، عندهم بزاف ديال الاستعمالات. اليوم إن شاء الله غادي نحاول نسامبليفي لكم داكشي ونوريكم ليتيليزاسيون ديال لو فيرب ألي وشنو هما الحوايج اللي تيجيونا. فهمتوني؟ اول حاجه لو فيرب الي هو واحد لو فيرب ديال التروازيام جروب، هو فيرب واخا تيسالي او ار، هو الفعل الوحيد اللي تيسالي او ار واللي تينتمي للمجموعه الثالثه، تيتسمى ايريغوليي زعما فعل شاذ. الوغ ما عندوش واحد لا ميثودولوجي ولا ما عندوش واحد الغير، ما عندوش واحد العلاقه بحال ديال البروميي جروب اللي تيسالي او ار، عندهم واحد العلاقه تنابليكيوها عليهم كلهم. لو فيرب الي واخا تيسالي او ار بما انه ايريغوليي ما عندوش واحد العلاقه اللي تنخدموا بها. الوغ هنا تنخدموا خصو يتحفظ. فهمتوا؟ كاين واحد الطريقه خصك تحفظو، خصك تحفظ لو فيرب الي بصافي. باغ اكزومبل لو فيرب الي فين نشوفو في البريزون تنقولو جو في مثلا جو في à Berlin par exemple. Tu vas il va ou elle va ou elle va. عقلوا. nous allons vous allez ils vont ou elles vont ils avec s bien sûr. فهمتوني troisième personne du pluriel. عقلوا عليها راسكم الساعه. الوغ هنايا تنشوفوا واحد الملاحظه وحاجه اخرى اللي خصك تعرفها هي ان لو فيرب الي نمشيو دابا دقه باش تفهموا ان شاء الله. لو فيرب الي فاش نبغيو نستعملوه في لا بلوبار دي طون ولا اون جينيرال لو فيرب الي تيكون سويفي متبوع ان ليو. عقلوا عليها راسكم الساعه. لو فيرب الي تيجي ديما تابعوا ليو، تابعوا مكان. عقلوا عليها. باغ اكزومبل تنقول لك جو في ا ليكول، جو في ا ليكول. فهمتوا؟ ليكول راه واحد المكان. باغ اكزومبل تنقول لك tu vas au Maroc واحد المكان. فهمتوني ولا فهمتوش؟ الوغ عقلوا على راسكم السلام. خصك تعرف بان لو فيرب الي في لا بلوبار دي طون لا اون جينيرال تيكون سويفي دان ليو. عقلوا على راسكم السلام. هذه العلاقه الاولى. العلاقه الثانيه هي الا كان سويفي بواحد البيرسون بشخص. فاش يكون سويفي بيرسون شنو تنديرو شي، تنقولوش فاش تيكون سويفي دان ليو تنقولوا ولا او ولا. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ هذه علاقه هذا درس بوحدو المهم بلا ما ندخل لكم في لي ديتاي. فاش تيكون سويفي دان بيرسون شنو تندخلوا شي. باغ اكزومبل تنقول لك جو في شي لو كوافور، تنقول لك جو في ا لو كوافور. فهمتوني ولا فهمتوش؟ تنقول لك جو في شي لو بوشي، تنقول لك جو في ا لو بوشي. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ نقولوا شي عند. الوغ هنا تندخلوا ديك البريبوزيسيون اللي هي شي، حيت هو علاش متبوع بالشخص. باش يكون متبوع بالشخص تندخلوا شي. عقلوا عليها. فاش نكون باغي نقول مثلا بغيت نقول زعما غادي حيت قلنا هو سويفي دان ليو، ولكن بغيت نقول واحد لو ليو هو هذا الليو هذا ما معروفش. دابا مثلا بغيت نقول لشي واحد يلاه معايا غادي نقول له اون يفا باغ اكزومبل، اون يفا يلاه نمشيو، ولكن ما قلناش فين غادي نمشيو. فهمتي؟ ترومبلاصا بايكغيك اون يفا. فهمتوني ولا فهمتوش؟ الوغ عقلوا على راسكم السلام. هذه الحاله الاولى. الوغ تنقولوا ان لو فيرب الي تيجي في لا بلوبار دي طون ولا اون جينيرال تيجي سويفي دان ليو. فهمتوا؟ باش يجي سويفي دان ليو تنديروا مع البريبوزيسيون اللي اون بلاصه افيك لو ليو. الوغ غادي ندوزو للبارتي الثانيه. البارتي الثانيه شنو هي؟ البارتي الثانيه هي فاش يكون عندي لا فراز تيكون عندي موان دو ترونسبور. باغ اكزومبل تنقول لك جو في ا باري اون افيون. هنا عندي موان دو ترونسبور اللي هو افيون. باغ اكزومبل افيون ولا تران ولا لي موان دو ترونسبور اون جينيرال ولا في لا بلوبار دي طون تنستعملو اون. باغ اكزومبل كيف قلت لكم تنقول لك جو في مثلا ا كازابلانكا اون تران، واش فهمتوني ولا فهمتوش؟ الوغ تنستعملو اون تران اون افيون اون فواتور. عقلوا على راسكم الساعه. تنستعملو اون. هذه هي الحاله الثانيه. كاينه الحاله الثالثه هي الاستعمالات الاخرى ديال لو فيرب الي. لو فيرب الي باغ اكزومبل تلقاو في دي فراز بحال هكا. مثلا تنقول لك جو في مونجي. ما تتفهموش تقول ويلي لو فيرب الي اذهب، وهنا اذهب اكل ولا هي شنو تيربط لي انا في السلك. مثلا الا بغيت نقول جو مونج هي انا اكل في هذه اللحظه هذه، ولكن فاش نقول لك جو في مونجي الوغ شنو تنبغي نمعني بانني ساكل يعني شي حاجه نديرها ديك الساعه. جو في مونجي
فاش نقول جو في مونجي زعما انا راه غادي ناكل، فهمتي؟ فاش نقول لك جو في شيرشي يعني انا غادي نقلب. واش دابا فهمتوني ولا فهمتوش؟ ولو فيرب فاش تيجي ورا هذاك لو فيرب الي فاش تيجي هذاك لو فيرب التالي تيجي في الانفينيتيف، تيجي كما مصرف. قالوا عليه راه مصرف، فهمتوا؟ فاش واحد قال لك واش مثلا فكرتي في دير هكا تقول له جو في فوار، جو في فوار زعما دابا نشوف، فهمتي؟ دابا نشوف. الو عقلوا عليهم راه مصرف. يقدر يجي لو فيرب الثاني ورا لو فيرب الي وتيجي في الانفينيتيف تيبقى بنفسه، ما تنبدلوا فيه حتى شي حاجه. هادو هما لي زيتيليزاسيون ولا ليتيليزاسيون اون جينيرال ديال لو فيرب الي. الو عقلوا عليهم الدراري راه بزاف. حفظوا لو فيرب الي حيت مهم بزاف، سيرتو حفظوه في البريزون حيت نستعملوه بزاف في البريزون. حيت الا بغينا نستعملوه في الفيتور نقدروا نستعملوه حوايج اخرين، ولا في الباسي ولا هادشي مهم حفظوه. في الباسي ديالو راه ساهل، تيولي بحال تيتصرفوا مع لو فيرب مع الاوكسيليير. تقدر جو سوي الي تو الي. فهمتوا؟ المهم حتى من بعد راه كاين ديجا في لاشين عندي، الا بغيتو تفرجوا لا كونجيغيزون ديالو شرحها بواحد الطريقه بسيطه جدا باش كلكم تستافدوا ان شاء الله. المهم عقلوا على ليتيليزاسيون ديالو كيفاش تنستعملوه، شنو هما الحوايج اللي تيجيو معاه وهادشي هذا، باش ان شاء الله تبداو تستعملوه بزاف. حيت تستعملوا بزاف غادي تلقاو ديما في الكتب بزاف، وتبداو تلقاو ديما في القرايه ولا في لا كومونيكاسيون تستعملوه بزاف. الو سي ميو انك تعرف لو فيرب الي او موان تعرف البريزون وتعرف ليتيليزاسيون ديالو باش تبقى تستعملوه بزاف. تنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون ساهل وفهمتوا داكشي اللي بغيت نوصل لكم. على امل اللقاء بكم في حلقه جايه. نقول لكم السلام.